السلام عليكم ورحمة الله. هلو everyone، هلو everybody. اتشاو وبونسوار ويا اهلا وسهلا وهلا وغلا. البت جاده بقى، بصوا ما اقولكوش، قاعده زهقانه ونفسي اكل حاجه حلوه ومش لاقيه عندي حاجه في التلاجة ينفع تتعمل حاجه حلوه. اسكت انا؟ لا ما اسكتش. ايه بقى، اكتشفت يا جماعه ان في حاجه اسمها بسكوت ال10 دقايق، والاكتشاف ده كان السنه اللي فاتت حضراتكم يعني. ايوه يا جدع انتي قديمه قوي. ما انا يا جماعه في حاجات كده ما كنتش بحب اعملها في المطبخ، بس اتعلمتها عشان خاطر القناه. من ضمنها البسكوت، يعني عمري في حياتي ما كنت بعمل بسكوتات، فتعلمت عشان خاطركم وعشان خاطر عيونكم. فخلي بالكم بقى، انا تعبانه قوي في الفيديو ده عشان خاطر اطلع لكم بوصفه، فحطوا بقى لايك كومنتات كتير. ده اسمه بسكوت ال10 دقايق، اللي هو لو جالك ضيف على فجأة او على غفله ما تزعليش وتقفلي الباب في وشه، لا خالص، هتخشي تعملي البسكوت ده في 10 دقايق وبيطلع احلى بسكوت. يلا بينا على المقادير. معانا نص كوبايه سكر بودر، نص كوبايه زيت او نص كوبايه زبده، او نص كوبايه زيت على سمنه او زبده، يعني التلاتة يمشوا. عايز تعمليها بسمنه بس، عايز تعمليه بسمنه على زيت، عايز تعمليه بزبده بس، كله يمشي تمام. طيب انا عملت ايه؟ ما كانش عندي زبده، فانا حطيت نص كوبايه زيت ومعلقه سمنه. بس هو بالزبده بيبقى احلى. لو عندك زبده حطي نص كوبايه زبده، يبقى نص كوبايه سكر بودر، نص كوبايه زيت او نص كوبايه زبده او نص كوبايه سمنه، او اخلطي اللي انت عايزاه. بيضه وباكو فانيليا. حلو كده، حلو كده. دي المكونات السايله. هنبتدي بقى ان احنا نضربها كده بالمضرب. طيب لو يا جاده ما عنديش سكر بودره، اضربي الكلام ده في الخلاط، عشان السكر اللي هو المجروش في الخلاط بيتضرب احسن من لما تعمليها على ايديكي. تمام. وقلب قلب يا معلم. وايوه بقى، ويلا بقى يا جماعه، ببقى فرحانه بنفسي قوي وانا بعمل بسكوت بقى، ما اقولكوش ريحه الشقه بتبقى كده حاجات جميله كده. بس كده هنبتدي بقى نقلب كده لحد ما تدوب معانا. تمام. عايزه اقول لكم البسكوت ده حلو جدا وسريع قوي، يعني في شويه حاجات كده لما بيجي لي حد فجاه ممكن اعملها، زي البسكوت ده، او عصير الليمون بالنعناع. الكيك اللي هو اللي بالشوكولاته، اللي هو بصوص الشوكولاته، اللي هو بيتعمل بكوبايتين دقيق ده. في حاجات كده بتبقى سهله بتخلص بسرعه يعني. تمام. طيب هنا بقى انا معايا هو يعني الوصفه دي بتاخد كوبايه ونص دقيق، بس انا مش بنزلهم مره واحده. ليه بقى؟ لان في دقيق بيلم وفي دقيق ما بيلمش، فانا ببتدي ان انا انخل حبه دقيق واحده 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 لحد ما العجينه تلم معاكي. فهو اخدت معايا فعلا كوبايه ونص دقيق. طب ليه بقول لكم تنزلوا حبه بحبه؟ عشان في دقيق ساعات بيكون نوعه حاجه تانية فبيلم بسرعه.